دجاج الفاهيتا بالكريمة أكلة كتير سهلة ومميزة وما بتاخد وقت وطعمها أكتر من رائع. أول إشي عنا بنعمل خلطة الدجاج، بنجيب صدور الدجاج تقريبا هون أنا استخدمت نص كيلو، بنحط عليهم صويا صوص، زيت زيتون، خل وتشكيلة بهارات، وبنحركهم وبنتركهم على جنب ساعة. في مقلة على النار بنحط زيت زيتون، بعدين بنحط الدجاج، بنبلش نحرك فيه لحتى يتحمر معانا كتير منيح وتنشف المي، وبعدين بنشيله عنا من المقلة. بنرجع بنضيف شوية زيت زيتون، بنحط البصل الشرايح المقطع بهالشكل، أول ما يدبل معنا بنضيف الفلافلة الملونة وبعدين الفطر المقطع وشوية بهارات، وبنحركهم لما يدبلوا معنا بهالشكل. بنضيف عليهم معلقة كبيرة من الطحين، بنحرك هاي ليختفي الطحين، بنضيف عليهم نص كوب من مرقة الدجاج ونص كوب عنا من كريمة الطبخ، وبس تتسبك معانا بنضيف عليها الدجاج وبنحركه مع بعض، بنتركه 10 دقايق لحتى.